بونسوار صبايا، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو جديد من نوعه، يعني أول مرة عم بلبس الكفوف، أول مرة بننزل هيك فيديو على القناة. شغلة كتير حلوة، شغلة ترند رح تنبسطوا منها كتير، ما في منها كتير كمان. اليوم بدنا نعمل جل الحلزون وكريم الحلزون. رح نعمل هيدولي الجل الحلزون وكريم الحلزون بمكونات بسيطة جدا، ما بدنا نتكلف كتير. نحن بنعمل الشغلة سهلة وبسيطة ليتسهل على العالم انه تشتغلها بسرعة من دون اي مكونات اضافية ومن دون اي تعقيد. انا بشتغل شغلي كلياته قايم على الشغلات السهلة. ليه؟ لانه دايما لما نحن بنروح بدنا نعمل شغلة سهلة او نشتري اغراض لشغلة بدنا نعملها بالبيت، بنحب انه نلاقيهم بسرعة او ما نتكلف كتير. هيدا كلنا اكيد نحن بنحب هيك. اليوم ان شاء الله رح نعمل لكم وصفتين كتير حلوين رائعين، واللي هن جل الحلزون السنيل جل اللي مشهورين في كوريا كتير، واللي هو ترند هلا. وما بتشوفوا كيف ما بتطلعوا انستغرام فيسبوك، هيدا بتشوفوا دعايات كتير لإله، حتى يوتيوب بعد ما انتشر كتير بعالمنا العربي، بس هو سهل وبسيط جدا وبنقدر نحن نطبقه بكل سهولة. مكوناتي لليوم، أول وصفة بدي أعملها، بدي أعمل جل الحلزون اللي هو مكون من مكونين فقط. عندي الألوفيرا جل، أوكي، وعندي كبسولات الحلزون بيكونوا بهيدا الشكل. شو عوامل اصبعي انا؟ زبده. اوكي. في عند الاجانب بجيبوا، اذا بتلاحظوا، السنيل هي الحلزون وبحطوها على وجههم وعلى ايديهم وهيك. صراحه انا اذا بتقربوا لي الحلزون مني بموت رعبه، كثير بخاف منهم، ما بحبهم ابدا. ليه؟ لان نجيب هيك ونحط على وجهنا وانه بتفيد وكذا وهيك. طب ما نحن عنا كبسولات الحلزون مهضومين حلوين وفعالين، فيلا خلينا نبلش. بس قبل ما بلش الفيديو مثل العادة، اللي عم يشوفني لأول مرة بليز ما تنسوا تشتركوا بالقناة، تحطوا كومنت، تفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد، وأهم شيء تحطوا لايك. وهلا خلينا نبلش بالمكون أو الوصفة الأولى، اللي هي عبارة عن جل الألوفيرا وكبسولات الحلزون. بدي احط ملعقة كبيرة من جل الألوفيرا، ملعقة طعام كبيرة، باقي شوي يعني ما بيطلعوا شي، أنا معيرتهم فخلينا نحطهم. لكن ملعقة كبيرة مليانة من جل الألوفيرا. بدي احط فوق منها كبسولتين من الحلزون. هاي أول كبسولة، وهي تاني كبسولة. صراحة هيدولي كبسولات الحلزون أنا بسويهم على وجهي، بطبقهم على الوجه. هلا بقلكن عن فوايدهم، لو بتشوفوا من الفوايد شو حلوة. فما بالكم مع الجل الألوفيرا اللي بيعطي ترطيب كتير حلو. لكن حطيناهم مع بعضهم، بدنا نخلطهم كتير منيح. ما بدي اياهم شكل كريم، انا بدي اياه يضلوا جل، لانه هو اسمه جل الحلزون. كتير حلو. كان بدي احط له لون، بتعرفوني انا ام الوان، بس قلت لا خليه بلون الجل. شوفوا قد ايه وصفته سهله وبسيطه وما بدها اي شيء. فيكن انتو تخفقوه اكتر من هيك، تضلكن عم تحركوه ليندمج ويصير عنا بملمس الكريم، بس انا ما بدي، اكيد بدي خليه جل. شفتوا؟ هيك صار جاهز عنا، ما بده اي مواد حافظه، لانه اوريدي الجل الالوفيرا هو في ماده حافظه. هيدا الوفيرا جل طبيعي، بس اشتريته من عند العطار، بس اكيد بكونوا حاطين له ماده حافظه ليضاين كتير.
اذا بدكم تعملوا الالوفيرا الطبيعي اللي من النبته دغري، اكيد بدكم تحطوه الجيل بالبراد لانه بيعفن دغري، فبنصحكم تجيبوا الوفيرا جيل من العطار او من الصيدليه يكون نقي 100%. اوكي، هلا صار وقت صار وقت نسكبه بالمرطبين. لما سكبناه بالمرطبين شكله النهائي بياخد العقل، متماسك مثل ما شفتوا، لاحظتوا؟ يلا خلينا ننتقل على الوصفة الثانية. اما وصفتنا الثانية اللي رح نعملها، رح نعمل كمان وصفة بتخص الحلزون. اليوم الحلزون اخذ مجده اليوم، عرفتوا؟ رح نعمل كريم الحلزون كمان من مكونين فقط. فيكم تعملوه من مكونين بس انا بتعرفوني بدي اضيف مايكا، رح اضيف البرونز لانه هيك بحسها قريبه من الحلزون، لون الحلزون لون بني وهيك. هلا انا ما عندي مايكا بني او الوان بنيه، فرح احط البرونز اللي قريب كتير من اللون البني. وحابه احط لها كمان نقطتين من زيت العطري اللي هو زيت لبان الذكر، لانه بيلبق كتير مع الحلزون، نفس الفوائد بيعطي. رح خبركم بعدين عن فوائد الحلزون للبشره قد ايه حلوه. مشان هيك بدي احط نقطتين بس نقطتين من زيت لبان الذكر. هيدا لانه الكريم نقدر نحطه على وجهنا وما بنقدر نكتر اكيد زيوت عطريه للوجه لانه بتعمل حساسيه. هلا مكوناتنا مثل ما قلنا، عنا زبده شيا. زبدة الشيا، هيدي زبدة الشيا أنا جايبتها طرية، شفتوا؟ ما بحاجة يعني نحط لها زيت لنطريها، منا جامدة، لاحظتوا؟ كمان بدي كبسولات الحلزون، ومثل ما قلت لكم البرونز مايكا، والزيت العطري اللي هو زيت لبان الذكر. يلا خلينا نبلش بالوصفة الثانية. وهلا مثل ما شفتوا حضرت الميزان انا هون وحطيته على الصفر اكيد. هلا اول شيء لوصفتنا الثانيه بدي اخذ من زبده الشيا 30 جرام، 32 اوكي 30 جرام لكم من زبده الشيا، بتعادل تقريبا اذا شايفين ملعقه كبيره. هيدي زبدة الشيا بدي اخذها دوبها على حمام مريم او حمام مي سخنة او بان ماري، اللي هو بتحطوا كاسرولة على الغاز بتحطوا فيها مي. لازم دايما خبركم لانه في كتير متابعات جداد عم بفوتوا على القناة وبحبوا يستفسروا، فبنحط كاسرولة فيها مي بنحطها على النار، بس لتغلي بنحط هيدي الكاسرولة اللي فيها زبدة الشيا بقلب المي السخنة. وهيدا هو حمام مريم، كتير سهل كتير بسيط. بتجربوا تذوبوا الزبده مثل ما هيدي الكاسرولا، يعني تحطوها هيك على النار، لا بتاثر على جوده الزبده والزبده بتحترق بعدين. اوكي، ومن بعد ما دابت عندي زبده الشيا على حمام مريم دغري دابت 3 دقائق بالضبط لانه المي كانت عم تغلي. بدي اضيف لها شويه ميكا بس، بحب هاللون انا. ليكو البرونز شو حلو بياخد العقل. هذا من شركة كتير مرتبة اسمها Just for You Online UK من لندن، كتير حلو، كتير مشهورة كتير مشهورة هالشركة. ليه طلعت هيك معي؟ اوكي، ححط اللون البرونز، ما بدي كتير منشان ما ترقد لي بالكعب، فبدي اعطيها انا لون خفيف. ما بدي هيدا لون زبدة الشيا اللي ما بحبه انا، هيدا لون الاصفر. انا لون الاصفر ولون الاورنج اثنين ما بحبهم، بس امرار في عندكم كريمات وهيدا او زبدات، مثلا زبدة البرتقال، زبدة المانجو، حلو نحط لها لون الاورنج، بس انا شخصيا ما بحبه. ليكو هيدا طلع اللون حلو مهضوم، ما بدي كتير كتير مشان ما ترقي تحت المايكا. وبدي احط لها كبسولتين من كبسولات الحلزون، 2. هذا كريم بياخد العقل عن جد. ليكو شو سهل وبسيط. اول شيء زبدة الشيا، معروفة زبدة الشيا للبشرة قد ايه حلوة، والكبسولات الحلزون اللي بنحطهم كلياتنا على بشرتنا، فبنحط زبدة الشيا مع كبسولات الحلزون بتعطينا كريم بجنن. بدي احط لها نقطتين زيت
لبان الذكر. المشكلة بزيت لبان الذكر انه شوي غالي، اغلى من الزيوت العادية. رح احط نقطتين. هيدي ما عم تشتغل، لحظة بجيب الثانية. اوكي، لكن نقطتين من زيت لبان الذكر، وحدة 2. بليز لازم كتير تنتبهوا لهيدي المواضيع، نقطتين فقط لا غير. اوكي ليكم مبينين. شغلة سهلة وبسيطة جدا. وهلا خليني بس سكر هيدا احسن ما ينكبوا وازعل كتير لانهم غاليين. اوكي صار فيي اسكبها بالمرتبين، بس لحظة لننظف شوي. هلا صار وقت نسكبه. اكيد المراطبين وكل شيء مكوناتنا وادواتنا لازم تكون معقمه بكحول 70 قبل ما نشتغل باي شيء. جماعه بليز، اليوم صورت لكم الفيديو بكير لانه مره صار في وضع استثنائي. نزلت الفيديو الساعه 3 الصبح، فعن جد في متابعات عم تنطرني ل 3 الصبح. بتصدقوا؟ بتبعت لي وحده لما بينزل الفيديو انه جينان بليز نزلي لنا الفيديو يكون ابكر من هيك لانه الوقت متاخر. مزبوط، حق معكم. عمران انا بضطر نزل الفيديو مؤخر، بس بدي نزل يعني شو ما كان 3 الصبح 4 الصبح بس بدي نزل قبل ما يطلع النهار يعني. هلا اليوم رح ينزل بكير الفيديو، بعتقد قبل 12 11 10 ونص، لانه هلا الساعه 8 و3. عاده بياخذ الفيديو تنزيل على القناه وشغل بده 2 ل3 ساعات حسب بقى قديك الفيديو. فاليوم الفيديو ان شاء الله رح ينزل بكير. سكبنا الكريم بالمرتبين، طلع لونه بجنين. لاحظكم الباقيين اكيد بمرتبين تاني. وهلا جينا للفوايد المذهله اللي رح تسمعوها. هلا مثل ما شفتوا هيدولي الوصفتين. اول شيء عملنا وصفه جل الحلزون، قربت لكم الكاميرا انا لتشوفوا جل الحلزون، شفتوا كيف متماسك. وعملنا كمان كريم الحلزون، ما بقدر امسكه هلا لانه بخاف ما ينتزع بعد ما نشف معي. بدي خبركم عن فوائد. اول شيء للجل الحلزون، يحتوي السائل الهلامي اللي بيطلع من الحلزون اللي عاملينه بهيدا الشكل. بيحتوي على مادة بتفرزها الحلزون التي تعمل على معالجة الخطوط الدقيقة التي تظهر على الجلد، فضلا عن تحفيز البشرة على تجديد خلاياها، مما يقلل من فرص ظهور علامات الشيخوخة خاصة التجاعيد. يعني بنفهم من هالقصة انه بخفف وبيشيل الخطوط الدقيقة والتجاعيد، يعني بوتوكس طبيعي حلو كتير. ونحن هيدا اللي بحاجة لإله هلا، خاصة نحن السيدات اللي بنحافظ دايما على جمالنا وبنحب بشرتنا تكون متألقة وحلوة وما فيها تجاعيد وما فيها خطوط دقيقة. منجرب نلتجئ لهيدي الاساليب او الشغلات الطبيعيه. اكيد انتم صرتوا تعرفوني انا ضد البوتوكس وفيلر وهالقصص كلياتها لانه بتخرب اكثر ما بتجمل. فعنا هالوصفات الطبيعيه اللي نجمل حالنا فيهم ونضلنا بعيون ازواجنا او محبيننا غير شكل وحلوين. فشفتوا شغله كتير حلوه. وهلا بدي اخبركم بعد اكثر عن فوائد الحلزون على البشره. والفوائد الثانية أكيد للجل أو كبسولات الحلزون مع زبدة الشيا، أكيد اللي بترطب. كلنا بنعرف قد ايه فوائد زبدة الشيا. كمان جل الحلزون بيعالج حب الشباب، إزالة التجاعيد ومنع ظهورها. ليكوا هيدي النقطة شو مهمة، ركزوا لي على هالنقطة، حطوا خطين حمر على منع ظهورها. الترطيب، توحيد لون البشرة وإزالة الكلف والهالات السوداء. وهيدا الجل اكتشفوه بتشيلي، هن بيستعملوه اكيد الكوريين كتير ومشهور بكوريا جل الحلزون، بس اكتشفوه كمان بتشيلي لما كانوا المزارعين عم يشتغلوا ويجوا الحلزون على ايديهم وصاروا يلاحظوا سرعة الجروح انه تطيب الجروح. فمشان هيك بلشوا يوسعوا الابحاث عنه. وهلا جل الحلزون، والحلزون هو باساسه يعني صار بيستعمل بكل المواد التجميليه والكريمات اللي خاصه بالتجاعيد وبالكلف، يعني صار شغله كتير مهمه بيستعملوه كتير. فحبيت ساوي لكم انا هالشغلتين هيدول شغلات
طبيعية، شغلات سهلة بسيطة تنزلوا كمان على قائمة منتجاتنا. كمان العرب كمان انه كمان العرب كمان ليكم هلا جمل بتطلع معي انا. فشغلات كتير حلوة لازم تنزلوها بمنتجاتكم اللي عم بتسوقوها. وبعد شغله انه بليز اللي بعد ما اشترك بالجروب، لانه رح تنتفعوا كتير منه لهيدا الجروب، حتساعدوا بعض. اسئله شو بدكم بتسالوا اسئله، شغل المتابعات اللي تعلموه من القناه، طريقه تسويقهم للمنتجات. فبليز اشتركوا، رح لكم كمان الجروب بصندوق الوصف تتشوفوه وتشتركوا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. بليز اقروا عن جل الحلزون وعن الحلزون قد ايه مفيد للبشره. انا كثير بحكي لكم بهالشغلات بس مشان ما اطول عليكم لانه بعد في فوائد كثير. فوتوا على جوجل اقروا، لانه كمان القرايه بتوعيكم اكثر وبتصيروا بتشوفوا شغلات تكتشفوها ما بكون انا قايلتها اكيد مشان ما يطول الفيديو. فوتوا على جوجل واكتشفوا قد ايه فوايد هيدا الحلزون اللي عملناهم نحن، ان كان كريم ولا جل. بتمنى يكون الفيديو عجبكم كثير، وهلا بنشوف بالشكل النهائي المنتجات اللي سويناها. فرجيتكم الكريم، ليكوا الكريم هلا بعد ما برد على الاخير. شوفوا لونه شو حلو. خايفانه اقلبه يقوم يقلب لانه بعد ما نشيف. شفتوا كيف؟ ليكم هلا ملمس لونه كتير حلو مثل الحلزونيه، كتير حبيته. هيدا الكريم بينحط كل يوم على البشرة، ما بيأثر أبدا. والجل كمان فيكم تحطوه قبل النوم، لازم ينحط على بشرة نظيفة صافية ما فيها أي ميك اب ولا شيء. بتحطوه بتدهنوا الوجه كلياته فيه، بتقوموا الصبح بتغسلوه. فوائده مثل ما خبرتكم كتير حلوة. فشوفوا الكريم بعد مرة، مبسوطة فيه. وهيدول وصفاتنا لليوم الرائعين جدا للبشرة. فينا نقول لهم بوتوكس طبيعي. هيدا جل الحلزون وهيدا كريم الحلزون بزبدة الشيا. بتمنى يكون عجبكم الفيديو. بليز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لايك وشير وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. ميرسي.